خويا السلام عليكم. انا اليوم دبرت كعبة Benelli 5 coups من قرطاسة ونحب نبيعها، اللي يحب يشتري مرحبا بيه. نتقابلوا في سكرة سيدي فرج تحديدا نهج على اليسر ونتفاهموا فيها. السوم مش غالي برشا، راه 3 ملايين تهزها امورها واضحة. 5 coups Benelli modèle 2012 يا ودي ما تحكيليش. وكان تحبوا تعملوا عليها طلع يا خويا نوريها لكم توا، هاي الفيديو تنجموا تشريوها و normal ما يقلقنيش نتاع 9 مليمتر ولا شنيا نتاع calibre millimètre 16 مليمتر دخلها بعضك نتاع مكافحة الارهاب ولا شنيا. كان حاجته بيا يجي عندي سكرة وعندي كعبة 12 ونحب نبيعها ومهربة زاد. لا هاي cinq coups هذي. اما راهي تصح حاجة برك تشعب بيها كان الدخان هكا. شفتها؟ هاي يا سيدي مرحبا بكم، اللي يحب يجي يشريها الدوزة هذيا يتفضل يجيني يسكر في الفرج. السلام عليكم.